موجود. إذا كنت بعذابي راضي وجاي تترجعني، أنا يا حبيبي جرح الماضي بعده عم يوجعني، أنا يا حبيبي جرح الماضي بعده عم يوجعني. وإذا شايفني مش عم ببكي ليش أنت خليت دموع؟ إذا شايفني مش عم بشكي فكرك يعني مش موجوع، إذا شايفني مش عم بشكي فكرك يعني مش موجوع.